يا عمي رحت وخليت ميتام يا عمي يسلم لي هالابتسامة الحلوة هذه ايش كشرة ميت وانت بس يا مان ما ذبحت روحك من البيت شيء خليني يا غريم اطلع اللي في قلبي يا صاحب اكبر شركة دياي يا راقد على بيضك قصدي اقول يعني يا راقد بسلام وامان استمان انت بتشيت اكثر مني هو ابوك كل ابوي مثل ابوي هذا تقريبا مثل ابوي وهو ابوك وما دام ابو مرتي يعني يصير مثل ابوي هذا ابوه هذه المره اقول تعالي ايش كثر خلالك بالبنك مليون ونص كم مليون ونص مليون ونص رحمة تنزل عليك يا عمي كم دياية خمسة مليون دياية خمسة مليون رحمة وغفران ينزل عليك يا عمي آمين كم بيضة ما أدري ما أقدر أعدهم وايد خمس مليون دياية يعني عشر ملايين بيضة لو أخذنا مليونين رككناهم طلع حوالي يمكن 12 مليون 15 مليون صح 15 مليون ريشة تهف على قبرك يا عمي يتمت لو رعت وخليتنا يا عمي يا ليتك اخذت يا عمي وياك بعد انت مو عيب عليك ايش حاجه تضحك ها اعذريني يا اختي ما اقدر اقضي بنفسي من نفعك الحين انت مصدقه ان ابو داود زعلان على ابوك وقاعد يبكي عليه لا عيل على من يبكي ولا يعني انا مدمقه ما افهم لا عيوني انا غنيمه انا الحلو فيني انه ما يطوف علي شيء ابدا بس انا البارحه شايفه يضحك وايد ومستانس كنا واحد مدغدغ والحين قاعد يبكي قدامك يا القهران انا بذبحني اخوك هذا بيجيب لي مرض السكري والضغط يا قلبي على قلبك يا سليمان على قلبك ما عليك منه خلي هذر هذا اهبل انت يعني مكذب اخوك مصدقه دموعي ولو اني للحين ما شفت دموع بس مصدقه ليش انا اكو ناس وايد يبكون من غير دموع عدل يا غنيمه يا انا مو دموعي من زود الحزن جمدت يبكي ثلج بدال الدموع وشلون يعني شلون بالله وبعدين احنا وياه زرع بليس هذا بيسكت وخلينا حزن على عمي ولا هون ما عليك منه قوم معايا بك بس هذا يلا يا عمي رحت وخليتنا ديري بالك لا يضحك عليك وبصمك على اوراق بيضه قلت ابن يلا ولا شوف تقدر تقولي يا عمي ليش طلقت امي تقدر تقولي ولا كان انا الحين وردت ويا اختي غنيمه لكن حضرتي اختي غنيمه بس انا من الصوب الحافي بس ما اقول لا حلال عليك يا سليمان حضرتك لا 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 يا غنيمة لا مستحيل الناس يقولون عني باكر لا أنا ما أرضى لا أنا عندي حساسية من كلام الناس سليمان أنت زوجي وحلالي حلالك أنا معاك الكلام اللي قاعد تقولينه هذا صحيح حلالك حلالي وحلالك حلالي عدل كلامك بس الناس يقولون أنا ما أرضى أنا كرامتي فوق كل شيء زين إيش رأيك أكتب لك توكيل حسبي الله ونعم الوكيل لا يا غنيمة لا أنا ما أرضى باكر الناس يقولون عني أنا باكر سليمان أبو الريش صار وكيل حرمته راح الوكيل يا الوكيل لا أنا ما أرضى أنت ما ترضينا على نفسك أصلا سليمان أنا بكتب لك توكيل عام تصرف بالحلال كله على كيفك ما يخالف يا غنيمة بس أنا ما أرضى أرجوك تحاولين تغريني بهالكلام لا ما أرضى أنا لا باكر أنا وأنا أفتك من حلوج الناس أنا باكر يقولون سليمان أبو الريش ضحك على حرمته ونهبها